كربشت بالمرة هونيك، بالمرة. كنت أول مرة شوف العالم كلها واقفة وعم بتزقف لي. هاي كانت أحلى شيء. This kid has so much to give that it was, for me, I knew he was going to have a better destiny than the destiny he had. بتحب روح على المدرسة لأنه المدرسة مطرح تعليم وهدوء، وعم تعلمك وعم تتعلم كيف تقرا وتكتب. لا تدبيها، ما بتقدري، لا تدبيها. لو أنا تبدل اسنانها عادل إمام مثلا. السنافر. اشتغلت بموقف، اشتغلت بيع قهوة، بائع متجول، واشتغلت كبيت زبالة. وأصعب شيء بالحياة لما بنتك تقلك بدي كيلو موز وما تقدر تجيبي لها إياه. حطيناه بالحديقة. أعطوني محبة، إنسان مثلي مثلهم ومحبة. لما أجي على البيت بكون فرحان دغري، بحط راسي وبنام. لا تلعبي برا، يلا على النرويج يلا. رايح على النرويج لأنه هنيك حنتعلم، حبشوف حياة جديدة وحبعيش عيشي غير. فتك باللي قلوب مو باللي قبر لا، مو باللي قبر لا. وين السيارة والكشف؟ شو بتتذكر هون؟ هولي كانوا